السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من دورة VGS للمبتدئين. في الدرس السابق كما شفنا قلنا خلينا درنا ديمارينا السيرفر ديالنا. ففاش كيديماري كنفتح في اللوكال هوست 8080 فكيعطيني هكذا جيستيون ديبونس. فهداك الشيء اللي افيشا لي هو اللي عندي انا هنايا في الاب بوان في. فإلا شفتي هنايا راه عندنا هنا جيستيون ديبونس وهنايا مافيشين النيم. فهداك النيم اللي مافيشين هو هذا اللي كاين هنايا. فدابا كيما قلتلك نعاود نرجع لك القضية ديال الرندر. فالرندر هي هادي الفونكسيون اللي كانت من قبل كانت هكذا كتكون الرندر، وكنعطيها فانكشن اللي هي الفونكسيون كيما قلتلك هنايا اللي كتاخد البارامتر اللي هو create element، ومن بعد كتعاود تخدم لي بهاد create element اللي هي الفونكسيون هادي واللي كتكري لنا الاب. فنفس الشيء هنايا هما اختصروها في هاد اش مع هاد الارراو فانكشن ديال الاس يعني 6 جافا سكريبت 6. وهنايا نفس الشيء كتاخد الاش اللي هو هاد element create element وكتكري ليمون اللي كنعطيوه الاب بوان فيو اللي هو الكومبوننتس ديالنا. فهذا هو المعنى ديالها. فهي تقريبا بحال بحال. فدابا في السيرفر ملي كنكزيكوتيو السيرفر فكل مرة كنديرو شي تغيير فهو كي اكزيكوتي اوتوماتيكمون كيعاود يدير الريفريش ولا كي اكتواليزي لاباج. فدابا ملي زدنا لاخر لو برو افيشينا لاباج ديالنا برانسيبال هي هادي. فخصني نافيشي حتى لي كومبوننتس ديالي. فباش نافيشي لي كومبوننتس فاول حاجه خصني نديرها خصني بعدا نريكوبيري داك لي كومبوننتس. باش نريكوبيريهم فغادي نقول امبورت، غادي ندير لهم غادي نامبورطيهم. فهداك الشيء باش كتنفع هاد علاش درنا حنا هاد اكسبورت ديفولت باش كنامبورطي الكومبوننتس. كيما هنايا درنا امبورطي الاب فروم الاب بوان فيو. ف بفضل هاد الاكسبورت هادي اللي درنا. فإلا ما درناش اكسبورت ممكنش انك تامبورطيه. فكنقول امبورت وغادي نقول كان ولا كيما سميتيه نتا، شوف على حسب شنو سميتيه. ففين عندي في نفس الاخر لو دوسي فكندخل الكومبوننت وكنقول له جبد لي شنو بغيت كان بوان فيو. فريكوبيرينا الكومبوننت رقم 1. من بعد غادي نريكوبيريو رقم 2. فهنايا غادي نسميه ديبونس ونفس الشيء هنايا غادي نريكوبيريو ديبونس. دابا ملي ريكوبيريتهم بجوج بهم فخصني نزيدهم عندي وباش نزيدهم فخصني ضروري ما نقول ما نقول لو فيشي ديالي او لا لو فيشي ديالي الرئيسي برينسيبال اللي هو هاد الاب بوان فيو هذا. فضروري ما خصني نقول بانني غادي نخدم بواحد لي كومبوننت. فباش نقول بانني غادي نخدم بلي كومبوننت فكنجي هنايا وكنزيد واحد البروبريتي اللي هي كومبوننتس. وهاد كومبوننت هنايا كنعطيه السميه ديال لي كومبوننت اللي غادي يكونوا فيه. فكنقول بانني غادي نزيد واحد الكومبوننت سميتو كان وكومبوننت رقم 2 اللي سميتو ديبونس. فإلا ما زدتهمش هكذا فما غاديش يعرفوهم هو. وهنايا بقى شنو بقى لي نزيد لي كومبوننت. فاول حاجه بعدا غادي نزيد واحد ديف كيما قلت لك، حيت دائما خص في التومبليت تكون عندك ديف بارونت فيها هي اللي فيها كلشي. ما يمكنش دير يكون عندك بزاف ديال ليليمون. فداخل التومبليت خص يكون اليمون واحد من بعد كتزيد في وسط منو لي زوطخ اليمون اللي بغيتي. فغادي نجي غادي نديرو كاع هكذا. غنشوف الا عطاني كاع هكذا. فما عطانيش غادي نهز هادي من هنايا نجي لهنا كما كنا شفنا في بيرسون. ملي زدنا بيرسون ففقط غادي نزيدو كاع هكذا ونجيو لهنايا. نجيو حتى هنايا وغادي نسد
كاع هكذا. ونفس الشي بالنسبة لديبونس. نحيد هادي، معرفتش منين جات هاد كاع هادي هنايا. هنايا ديف، غادي نهز هاد ديبونس هادي وغادي نزيد ديبونس هنا، وراه اوتوماتيكمون هو زاد ديبونس. فدابا الا جيت عندي هنا لهنايا درت اكتواليزي، فعطاني كاع هنايا وديبونس هنايا. فانا خصني نزيدهم يعني يكونوا عندي في مثلا في كيما شفنا في لابليكاسيون، فكل جهة يعني ما يشدوليش كل واحد يشد لي باج. غادي نجي غادي ندير واحد ديف نعطيها رو فيها لو دي كلاس ديال بوتستراب، غنزيد واحد ديف اخرى غنعطيها كول تيري ام تي تيري 6، غنضربها في جوج باش يعطيني جوج ديال لي ديف. غنجي لهنايا وكل ديف غادي نزيد، أو كل كومبوننت غادي نزيدو في الديف الخاصة به. فاني زدتهم دابا، فدابا خصو يافيشي لي يعني لاباج مقسومة على جوج، ميافيشيليش يعني كل واحد بوحديتو. فدابا راه عاد كيإكزيكوتي داكشي علاش كيتعطل في لافيشاج. فهو عطاني هنايا ديبونس وعطاني هنايا كاع. فشنو بقالي نزيد، فغادي نجيب هدا باش نتفادى هاد الإشكالية لهاد هادي. غنزيد واحد الكلاس ديال بوتستراب اللي هي كلاس كونتينر. وكما قلتلك إلا مكنتيش كتعرف بوتستراب فاش في الدورة د المبتدئين باش تعرف يعني باش تعرف شنو كندير، باش ملي كنزيد لي كلاس تعرف يعني لي كلاس اللي زدت. فقلنا غادي نزيدو واحد ديف وغادي نعطيوها لا كلاس اللي هي كونتينر. كونتينر هكدا كان هنا يعطينا حيت شي خطرات كيتقال. وعاد في وسط منها غادي نزيد يعني الجو ديالي اللي زدنا. فغادي نزيد ندفع لهنايا وغادي نسد من هنايا. فإلا جينا دابا لهنايا درنا اكتواليزي، فحتى الكونتوني غادي يتسونطرا ما غاديش يبقى يعني ملاصق مع الجنب. فهو دابا احسن يعني تسونطر الكونتوني. فغادي نتوقف هنايا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو الفورمولير ديالنا اللي غادي تكون في الوسط، اللي فيها غادي ندخلو يعني لي كاع ويعني لي ديبونس. فنشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.